طلاب أولى ثانوي وأهلا بيكم، يا رب الله تكونوا بخير إن شاء الله. النهارده هنبدأ الجزء الثالث في الإخطر. احنا خدنا محاضرتين في الإخطر، النهارده آخر محاضرة في الإخطر، وبعد كده هناخد محاضرة في الأسئلة المقال، وبعد كده محاضرة في الامتحانات الشاملة بإذن الله. أول سؤال هنا بيقول لي إذا كان جذر المعادلة حقيقيين مختلفين. احنا خدنا لما يكون الجذرين حقيقيين مختلفين يبقى المميز أكبر من الصفر. طب المميز اللي هو ب تربيع ناقص 4 أ ج أكبر من الصفر. أ اللي هي معاملة س تربيع ب1، ب اللي هو ب4، ج اللي هي بكاف. ناخد دول كده ونعوض في المميز، هتطلع متباينة ونعين قيمة كاف. ب تربيع 4 مربعها اللي هي طبعا 16 ناقص 4 في أ في كاف أكبر من الصفر. 16 4 في 1 في كاف يبقى 4 كاف أكبر من الصفر. نودي 16 هناك يبقى سالب 4 كاف أكبر من سالب 16. هنقسم على سالب 4 تبقى كاف أقل من 4. يعني معنى كده كاف تنتمي للفترة أقل، يبقى من سالب ما لا نهاية ل4، بس من سالب ما لا نهاية 4 مفتوح عشان ما عنديش هنا يساوي. احنا قلنا امتى نقفل الفترة؟ لما يقول لي حقيقيين وهنا يسكت. حقيقيين يعني ممكن يكون أكبر من الصفر أو يساوي صفر، لكن قال لي حقيقيين مختلفين يعني أكبر فقط من الصفر وعين قيمة الكاف. السؤال اللي بعده بيقول لي إذا كان ب تربيع ناقص 4 أ ج أقل من صفر في المعادلة ديت فإن مجموعة حل المتباين. أولا المميز هنا أقل من الصفر، يعني الجذرين هنا إيه؟ غير حقيقيين. ومعنى غير حقيقيين يعني المنحنى بتاع المعادلة التربيعية لا يقطع محور السينات. يعني المنحنى عندك يا إما أعلى محور السينات يا أسفل محور السينات. يعني المعادلة كلها مثل معامل س تربيع. يعني أنا لو عرفت معاملة س تربيع هقدر أحدد يا إما كلها موجبة أو كلها سالبة. طب هنا بيقول لي حيث أ سالب، يعني معنى كده المنحنى ده أسفل محور السينات. يبقى لما يقول لي أ س تربيع زائد ب س زائد ج أقل من صفر، ما هو كل قيم المعادلة أقل من صفر، يبقى مجموعة الحل بتاعتي هنا ح. لكن لو كان أ أكبر من الصفر يعني كمية موجبة، يبقى معنى كده المنحنى فوق استحالة المتباينة تكون إيه؟ قيمها سالبة. يبقى الفكرة إن ربط، ما عطانيش أرقام، هو عايزك تشوفك أنت فاهم ولا لا. المميز أقل من الصفر يعني المعادلة دي ليس لها حل، يعني قيمة المميز عدد سالب، يعني الجذرين غير حقيقيان، يعني المنحنى لا يقطع محور السالب. بمعنى إن المنحنى كله أو المعادلة دي كلها إشارتها مثل معامل س تربيع، إشارتها موجب لو أ موجب، إشارتها سالب لو أ سالب. طبعا عندي أ سالب المتباينة أو المعادلة دي كلها سالبة لكل قيم ح، وعايز الأقل من الصفر، يبقى الإجابة بتاعتنا ح. السؤال اللي بعده مضلعان متشابهان النسبة بين ضلعين متناظرين 3 ل 5. هنا ما أعطانيش مساحة الأول ولا الثاني، ولكن بيقول لي الفرق بين مساحتهما بتساوي 32. عايز مساحة المضلع الأصغر. تعالى كده نكتب مساحة الأصغر على مساحة الأكبر هتساوي النسبة بين ضلعين تربيع. الأصغر اللي هو نسبته صغيرة 3، والأكبر اللي هو نسبته كبيرة، يبقى الكلام ده يساوي 3 على 5 الكل تربيع. نربع كده مساحة الأصغر مش عندي، يبقى هقول مساحة الأصغر على مساحة الأكبر هتساوي مربع النسبة 9 على 25. وكده أنا جبت النسبة بين المساحتين. هو ما عطانيش مساحة الأول ولا مساحة الثاني، ولكن قال لي الفرق بين المساحتين. فأنا هفرض إن مساحة الأصغر، يبقى الأصغر ده مساحته هتساوي 9 في ثابت النسبة اللي هي 9 س. الأكبر هتبقى مساحته 25 س. هو عطاني المجموع ولا الفرق؟ بيقول لي الفرق بين المساحتين. طبعا مساحة الكبير 25 س ناقص مساحة الصغير اللي هو 9 س هتساوي 32 القيمة اللي هو ادهاني. 25 منها 9 يديني 16 س بتساوي 32. هنقسم هنا على 16 وهنا على 16 هتديني س قيمتها ب2. عوض عن س ب2 هنا، يبقى معنى كده مساحة الكبير هعوض عن س ب2، 9 في 2 18، مساحة الثاني 25 في 2 تديني 50، يبقى مساحة الأصغر 18، مساحة الكبير 50. هو طالب منك مساحة المضلع الأصغر، يبقى قيمته ب 18 سنتيمتر مربع. السؤال اللي بعده
بيقول لي لام و2 ناقص لام هما جذري المعادلة س تربيع زائد ك س زائد 6. اوجد قيمة ك. طب ما دول الجذرين. العلاقة بين جذري المعادلة والمعاملات بتاعتها أ وب وج إن مجموع الجذرين يعني لام زائد 2 ناقص لام بتساوي سالب معامل س سالب ك على معامل س تربيع 1. اللام والسالب لام هيروح يبقى 2 بتساوي سالب ك، يبقى الكاف بتاعتي هتساوي سالب 2، وكده جبنا قيمة الكاف. وده سؤال مباشر يربط العلاقة بين الجذرين ومعاملات المعادلة التربيعية. السؤال اللي بعده بيقول إذا كانت س بتساوي 5 أحد جذور المعادلة اوجد قيمة م. طبعا عشان أعرف إن دي تحقق المعادلة لأن هو بيقول لي ده جذر المعادلة، يعني معنى كده أشيل السين أحط 5 ونجيب قيمة الميم. س تربيع يعني 25 ميم في س يعني 5 ميم هتساوي 2 ميم زائد 4. كده معادلة في الميم وهات له قيمة الميم. 2 ميم هتدخل هنا الناحية الطرف الثاني هتطرح يبقى 5 ميم ناقص 2 ميم هتساوي 4. 25 دي تيجي الطرف الثاني بالسالب 25. 5 ميم ناقص 2 ميم تديني 3 ميم. 4 ناقص 25 تديني سالب 21. اقسم هنا على 3 هنا على 3 تطلع ميم بسالب 7، وكده عينا قيمة الميم تطلع بسالب 7. السؤال اللي بعده بيقول لي في الشكل المقابل اوجد قيمة س. س دي اللي هي لو سمينا المثلث زي كده أ أدي ب أدي ج أدي د، يعني عايز طول د ج. هو ب ده يعتبر هنا منصف، وزي ما اتفقنا هبدأ مرة ب بداية المنصف ومرة ب د. يبقى هقول ب أ على ب ج هتساوي د الألف على د ج. هبدأ ب أ على ب ج ده الألف على ده الجيم. هبدأ كده وابدأ كده، ودي هتمشي كده ودي هتمشي كده. ب ألف قيمتها ب6 على ب ج س زائد 3 هتساوي ده الألف 4 على ده الجيم اللي هي بس. كده أقدر أجيب قيمة السين. تعالى كده نضرب طرفين في وسطين. 6 في س تديني 6 س 4 س 4 في 3 ب12. 4 س تروح الطرف الثاني هتطرح. 4 من 6 يبقى 2 س هتساوي 12. اقسم على الاثنين تبقى قيمة السين بتاعتك ب6، ودي الإجابة الصحيحة بتاعتك. منصف الزاوية نظرية مهمة بتتكرر كتير في الامتحانات، وده اللي بيجي عليها برضه غالبا سؤال مقالي. يبقى خلي بالك لما يديلك ب ده المنصف داخلي زي ما اتفقنا هبدأ ب أ على ب ج. بعد كده زي ما بدأت ب أ ب ج هاخد برضه نهاية المنصف ده الألف ده الجيم واطلع نسبة واجيب المجهول اللي هو طالبه. السؤال اللي بعده بيقول الربع الذي تقع فيه الزاوية التي تقاسها 1670. 1670 دي زاوية عدت ال 360 هتطرح منها دورة واثنين وثلاثة. ممكن تطرح مرتين ثلاثة زي ما انت عايز، يعني 1670 اطرح منها 360. طبعا هتديك 0. 6 من 7 هنا 1، 3 من 6 3 1. اطرح تاني 360. وممكن نطرح دورة 2 3 مرة واحدة، أو ممكن تقول كده 1670 ناقص 3 في 360 أو 4 في 360. المهم تطلع القيمة. لو أنت مش عارف يعني خد كده 1670 جيلها كده ناقص 360 فيه، وجرب مثلا في 4 لقيتها طلعت عدد موجب أزيد من 360 خلي 4 دي 5. لقيتها طلعت عدد سالب خليها 3. تعالى كده نشوف بالآلة. هنطرح كده 1670 ناقص 4 في 360 هتطلع 230 كده على طول. 230 دي فين؟ في الربع الثالث، لأن أزيد من 180 وأقل من 270. السؤال اللي بعده ده ظا. دي تعتبر الدالة العكسية ظا سالب 1 5 على 12. هو مديني المثلث هنا. طبعا الضلع ده 12 ده 5 في ساورس هيطلع ده طوله 13 سم. خلي بالك هي كلمة ظا سالب 1 5 على 12 يعني عايز يقول لك ايه الزاوية اللي ظلها 5 على 12، فهنسمي دي سيتا. يعني ظا اللي هي اصلا كنت بتعملها شيفت تان
5 على 12 تدي لك سيتا. يعني معنى كده إن ظا سيتا هتساوي 5 على 12. ركز وهقول تاني، لما يديني جا سالب 1 5 على 12 دي معناها الدالة العكسية. يعني ظا كام؟ 5 على 12 تديني سيتا، فلما هرجعها كده هتبقى ظا سيتا بيساوي 5 على 12. نفس الفكرة لما أقول لك مثلا جا سالب 1 نص بتساوي سيتا، معناها إن جا سيتا بتساوي نص. اللي أنت كنت بتعملها بدالة شيفت ساين نص تطلع لك الزاوية بتاعتك 30. فظا 5 على 12 السالب بتاعها دي معناها ظا سيتا بتساوي 5 على 12. طب ما ظا سيتا 5 على 12 يبقى دي السيتا بتاعتك، لأنها 5 على 12 هي دي السيتا. هو عايز منك جا سيتا، يبقى معنى دي هنشيلها ونحط مكانها جا سيتا. طب جا سيتا بتساوي المقابل على الوتر، يبقى دي هتساوي 5 على 13 ودي الإجابة بتاعتك. وده سؤال كده حلو بيميز يشوفك أنت إيه تعرف تربط الدا وظا سالب 1 5 على 12 اللي هي الدالة العكسية بتاعتك. السؤال اللي بعده بيقول لي إذا كان م 1 هي مجموعة حل المتباينة س تربيع ناقص س ناقص 2 أقل أو تساوي 0، م 2 مجموعة حل المتباينة الثانية. هو مش عايز مجموعة حل المتباينة، هو عايز حل المتباينة الأولى تقاطع حل المتباينة الثانية. يعني سيادتك هتحل الأولى تجيب لي فترة الحل، حل الثانية وهات لي فترة الحل، اعمل تقاطع للفترتين. أول متباينة س تربيع ناقص س ناقص 2 قلنا هنساويها بصفر. طبعا دي هتتحلل، لو جبت المميز هتلاقيه موجب يبقى لها تحليل. هنفتح قوسين س وس، شرط المطلق سالب 1 سالب وموجب، الاتنين زي اللي في النص كده، يا إما س هتساوي 2 أو س هتساوي سالب 1. وادي خط الأعداد بتاعنا، هنكتب هنا سالب 1 وهنا الاتنين، وطبعا هنا عايز أقل أو تساوي 0. طبعا هنا مثل في النص هنا عكس، يبقى فترة الحل بتاعتك هنا موجب هنا موجب هنا سالب، أقل أو يساوي. طبعا هاخد الفترة مغلقة، يبقى م 1 عبارة عن سالب 1 و2، ودي حل المتباينة الأولى. المتباينة الثانية س تربيع زائد س ناقص 2 هساويها بالصفر. هنفتح قوسين ونحلل س هنا زائد 2 وهنا سالب 1 هتساوي 0. يبقى قيم س يا إما سالب 2 أو س هتساوي 1. هنعمل خط الأعداد نعين فيه أدي السالب 2، خليك فاكر الصغير في الأول وبعديه الكبير، وأدي الواحد. طبعا عندي دي صفر ودي صفر. هنا مثل عكس، هو عايز أقل، يبقى عايز الفترة السالبة اللي هي دي السالب ودي الموجب. طبعا يبقى مجموعة الحل بتاعتك اللي هي الفترة دي، أخد الصفر أخد الواحد والسالب 2 لأنه عايز أقل أو يساوي صفر. لو أقل فقط هاخد الفترة مفتوحة، لكن عشان أقل أو يساوي يبقى م 2 هتساوي سالب 2 1. كده أنا عينت حل المتباينة الأولى وحل المتباينة الثانية. هو عايز م 1 تقاطع م 2. نعمل كده على خط الأعداد، م 1 من سالب 1 إلى 2، أدي سالب 1 أدي 2، وأدي الفترة بتاعتنا. الثانية من سالب 2 إلى 1، وادي الفترة بتاعتنا. تقاطعهم من هنا لهنا، يبقى مجموعة الحل م 1 تقاطع م 2 هتديني سالب 1 و1، طبعا فترة مغلقة. وكده أنا جبت م 1 تقاطع م 2. هو سؤال طويل شوية بس سهل. كل فكرة إن أنت هتجيب حل المتباينة الأولى وحل المتباينة الثانية صح، وتبدأ تعمل عملية تقاطع يديني الحل سالب 1 1 فترة مغلقة. السؤال اللي بعده، الزاوية التي تقاسها 585 تكافئ زاوية في الوضع القياسي. طبعا مدي لك الزاوية في الوضع القياسي بالقياس الايه؟ الدائري. انت ممكن تشيل كل باي تعوض عنها ب 180، يعني دي كانها 45، ديت 180 على 4 45 تدي لك 225، ديت 3 باي على 4 هنا 180 على 4 تدي لك 135، 180 على 4 45 هتدي لك هنا كانها 45 في 7 تطلع 315. ادي كده جبنا الثلاث او الاربع زوايا. هو عايز منك الزاويه 585، ادي 585 هنطرح منها دوره اللي هي 360 هتديني 225 225، يبقى الاجابه بتاعتها 5 باي على الاربعه.
اعتقد سؤال سهل ما فيهوش اي فكره، بس انت خلي بالك الباي هتعوض عنها بال 180 وتطلع الايه؟ الاجابه الصحيحه. السؤال اللي بعده، دالة ص بتساوي ج باي على 4 س تبلغ أقصى قيمة لها. السؤال ده حلو كده لأن هو مش مباشر، مش بيقول لك هات لي القيمة العظمى والقيمة الصغرى، لا هو بيقول لك هي القيمة العظمى عند س بكام. طب احنا الدالة دي مداها من فين لفين؟ طالما معامل س واحد يبقى المدى بتاعك من -1 ل1. القيمة العظمى أقصى قيمة اللي هي 1، أقل قيمة اللي هي -1. متى تصل للقيمة العظمى؟ يعني لما تبقى الصاد بواحد. أروح واخد كده ج باي على 4 اللي هي 45 زائد س، الكلام ده بيساوي 1. إيه الدالة اللي جيبها بواحد؟ هتعمل شيفت ساين 1 هتطلع 90. معنى كده إن ال 45 زائد س هتساوي 90، ودي ال 45 هناك يبقى س 45 اللي هي باي على الاتنين على 4 آسف، يبقى 45 تصل ليها باي على 4. أقول تاني خلي بالك معايا، هو مش طالب منك المدى، ما قالكش أقصى قيمة، هو بيقول لك تصل أو تبلغ أقصى قيمة عند قيمة السين، يعني هو عايز السين اللي عندها أقصى قيمة. طب أقصى قيمة عندك كام هنا؟ 1. بالتالي هاخد ج باي على 4 اللي هي 45 زائد س يساوي 1، هتعمل شيفت ساين 45 زائد س تطلع ب90، عوض وهات له قيمة السين أو ودي ال 45 هتطلع السين. ولو أنت فاكر الرسمة بتاعتك كانت كده بتاعت دالة الجي، هنا 90، هنا 180، هنا 270، هنا 360، فأقصى قيمة عند الواحد أقل قيمة عند ال 270 اللي هي بسالب 1، وكده أنا عينت له قيمة السين وليست قيمة الصاد. السؤال اللي بعده واللي في الشكل المقابل عايز أ ب في أ ج. طب ما أ د ده منصف، هو مشي بطريقة عكسية، يعني بدل ما يقول لك هات له طول أ د لا بيقول لك هات لي أ ب في أ ج. فالسؤال ده برضه فكرته حلوة، وأنا عندي أ د ده منصف، يعني معنى كده طول أ د هتساوي أ ب في أ ج ناقص د ب في د ج تحت الجذر. طب تعالى نعوض كده، أ د 3 هتساوي أ ب في أ ج ناقص د ب 4 في د ج ب9. ربع الطرفين يبقى 9 هتساوي أ ب في أ ج ناقص 36، 36 تروح هناك بالموجب يبقى أ ب في أ ج هتساوي 9 زائد 36 تديني 45. يبقى كده أنا جبت قيمة أ ب في أ ج ب 45. هو سؤال بس فكرته مختلفة شوية، لكن سؤال حلو بطريقة كده مختلفة، إن هو عكس، بدل ما يقول لك هات لي أ د راح قال لك هات لي أ ب في أ ج. السؤال اللي بعده، إذا كان جذري المعادلة متساويان في المقدار ومختلفان في الإشارة. برضه السؤال ده فكرته حلوة، طالما متساويين في المقدار يعني الجذرين متساويان ومختلفان في الإشارة، فإذا كان واحد 3 مثلا التاني يبقى -3، لام يبقى -لام، معنى كده متساويين يبقى لام وسالب لام. طب لما يبقى الجذرين بيساووا بعض ومختلفان في الإشارة، مجموعهم يعني لام ناقص لام هتساوي 0، يعني عايز يقول لك ب بصفر، يعني عايز يقول لك كل من الجذرين أحدهما معقود جمع للآخر، بس قالها لك بطريقة مختلفة. يعني معنى كده إن الب هي اللي هتساوي 0. أدي الإجابة بتاعتك ببساطة. فخلي بالك بالألفاظ اللي بيلعب بيها، ممكن يقول لك الجذرين مختلفي الإشارة، ده واضح مباشر، هتاخد الب بيساوي 0. آسف، الجذرين كل منهما معقود جمع الآخر فيبقى الب بصفر. لكن أنا أقول لك متساويان ومختلفان في الإشارة، يبقى معناها إن برضو معامل السين بصفر لأن كل منهما معقود جمعي إلى الآخر. السؤال اللي بعده، إذا دار الضلع النهائي لزاوية قياسها 60 في الوضع القياسي، يبقى أنا الثيتا بتاعتي ب60، دار دورتين وربع، الدورتين دول ب 360 في 2، وطبعا أي زاوية لو ضفت لها عدد من الدورات هي المكافأة ليها، فالاثنين في 360 ما تشغلش بالك، أنا اللي يهمني ربع الدورة. ربع الدورة يعني ربع ال 360، يعني ال60 دي هقول زائد 2 في 360 زائد الربع اللي هي 90. بس أنا عايز أشوف بقى هقول زائد ولا ناقص. هو بيقول لي مع عقرب الساعة ولا عكس عقرب الساعة. احنا خدنا ضد عقرب الساعة موجب، مع عقرب الساعة سالب، إذا كده عكسي أنا هضيف بالموجب، يبقى زائد 2
في 360 زائد الربع دورة ب90. طبعا 2 في 360 كده كده مش هتفرق معانا لأن هنطرحها تاني فشيلها. يبقى 60 زائد 90 اللي هي ربع الدورة هتديك 150. يبقى الزاوية بتاعتك كده قياسها 150. انت بس خلي بالك من اتجاه الدوران، ضد عقرب الساعة ولا اتجاه عقرب الساعة. عكس عقرب الساعة موجب، مع عقرب الساعة سالب. أي عدد من الدورات اعتبره مش موجود قيمته بصفر، انت هتضيف كسر الدورة، ربع، تلت دورة، نص دورة، هتشوف بقى إذا كانت زائد ضد عقرب الساعة مع عقرب الساعة هتضيفها بالسالب وتعين قيمة الزاوية بتاعتك. السؤال اللي بعد كده في الشكل المقابل مديني س ع توازي ب ص، س ص توازي ب ج. التمرين ده بيتكرر كتير بس بأشكال مختلفة، مرة يديك أطوال، مرة يقول لك اثبت توازي واثبت أوجد طول حسب ما هو بيطلب، لكن سؤال متكرر كتير في المسائل بأشكال مختلفة. هو أعطاني أ س 6 دي 9 دي 3، طالب مني ع ص، لا ده طالب ع ج كلها، يعني عايز يعرف طول ع ج دي كلها. طبعا عشان اجيب ع ج كلها انا مش هعرف اجيب ع ج لان مفيش علاقه ما بين ع ج والف س وس ب، لكن العلاقه ان في المثلث ا ب ص س ع توازي ب ص، ومنها اقدر اجيب طول الحته دي في الاول. يعني هقول ا س على س ب هتساوي ا ع على ع ص. ا س ب6 على 9 هتساوي ا ع ب3 على ع ص، ومن هنا اقدر اجيب قيمة ع ص. ع ص هتساوي 3 في 9 ب27 على 6، ممكن نقسم كده على 3 فيها ال2 على 3 فيها ال9 هتطلع 4.5 سم. يبقى القطعة ع ص بس دي ب4.5 سم. يعني معنى كده أ ص 3 زائد 4.5 تديني 7.5. كده ناخد المثلث الثاني أ ب ج الكبير، س ص توازي ب ج، يعني معنى كده أ س على س ب، أ س على س ب هتساوي أ ص على ص ج. نقول تاني، احنا خدنا مثلث واشتغلنا بالتناسب. خدنا المثلث أ ب ص، س ع توازي ب ص، أ س على س ب، أ ع على ع ص، وطلعنا قيمة ع ص. ضفنا ع ص على أ ع، يعني القطعة دي كلها كده دي بقت ب7.5 سم. بعد كده ناخد المثلث أ ب ج، أ ب ج س ص توازي ب ج، يبقى أ س على س ب هتساوي أ ص على ص ج. نعوض 6 على 9 هتساوي أ ص اللي هي 3 زائد 4.5 تديني 7.5 على ص ج اللي احنا عايزينها. هات لي ص ج هتساوي 9، ممكن اختصر دي فيها ال2 دي فيها ال3، يبقى ممكن نقول كده هتساوي 3 في 7.5 على 2. بلا اعمل دي كده هتطلع 11 وربع. يبقى جبنا كده ص ع طلعت 11 وربع. هو عايز منك طول ايه؟ ع ج كلها، يبقى هنجمع 4.5 زائد 11 وربع هتدي لك 15 و3/4 اللي هي الإجابة الصحيحة بتاعتك ب. السؤال اللي بعده بيقول لي إذا كان د س بتساوي ج س فإن س يمكن تساوي. طبعا دي حل المعادلات اللي كان في درس الزاوية المنتسبة. د بتساوي ج، ق بتساوي ق، ظ بتساوي ظ. قلنا يبقى معنى كده إن الزاويتين مجموعهم 90، يبقى 2 س زائد س هتساوي 90، يعني 3 س هتساوي 90، يبقى السيتا بتاعتك ب30. هو بيقول لك يمكن أن تساوي إيه؟ طبعا 30. وكلمة يمكن أن تساوي لأن دي لها حل عام. لما كنا بنقول 2 س زائد س، ممكن لو عايز إحدى الحلول أو كذا حل أقول زائد 360 نون، وممكن أقول 2 س ناقص س بتساوي 90 ساعة ما كنا بناخد الحل العام. لو طلب منك الحل العام بس كده، الحل العام كنا هنقول 2 س زائد س بتساوي 90 زائد 360 نون، أو 2 س ناقص س هتساوي 90
زائد 360 دي هتدي لك 3 سيتا. 90 زائد 360 نون هتقسم هنا على 3 على 3 على 3 يعني سيتا تساوي 30 ديت على 3 فيها 120 نون. ده اسمه الحل العام. طبعا لو عايز اكثر من حل كل ما تحط نون بصفر يديك اول حل، حط نون بواحد يديك الحل الثاني، وكل ما تدي قيمه لنون هيديك حل. او 2 سيتا ناقص سيتا يبقى سيتا هتساوي 90 زائد 360 نون. يبقى ده الحل العام وده الحل العام اللي طالبه منك، لكن هو ما طلبش الحل العام، هو بيقول لي احدى قيم سيتا اسهلهم 2 سيتا زائد سيتا ب 90 وطلع قيمه سيتا وهتلاقيها موجوده عندك فين؟ في الاختيارات. السؤال اللي بعده سؤال حلو كده، فيه فكره كويسه تعتمد على نتيجه احنا خدناها. المنصف الداخلي والخارجي مالهم متعامدان. هو في السؤال هنا هنشوف عايز ايه. مديني أ ج ده منصف، يعني زاوية أ ج ده منصف داخلي، تمام؟ اللي هي زاوية ب أ ج وج أ د. وطالما ده منصف داخلي يبقى معنى كده أ ب على أ د هتساوي ج ب على ج د. بعد كده أعطاني أ ف عمود على أ ج. هو لما يبقى أ ف عمود على المنصف الداخلي يبقى أ ف ده عبارة عن إيه؟ منصف خارجي. يعني هو بدل ما يقول لك أ ف ده منصف خارجي قال لك أ ف عمود على أ ج. يعني بديهيا كده تفهم إن ده منصف داخلي، لأن إحنا خدنا نتيجة إن المنصف الداخلي والخارجي متعامدان. طيب إيه اللي هستفاده من كده؟ خدنا ملحوظة برضو أو نتيجة، قلنا لما يبقى منصف داخلي ومنصف خارجي أجزاء المنصف الداخلي تتناسب مع أجزاء المنصف الخارجي. يعني المنصف الداخلي ج يبقى هقول ج ب على ج د. المنصف الخارجي ه زي ما عملت ب ود هقول ه ب على ه د. ودي نتيجة خدناها العلاقة بين الأجزاء المتناسبة مع المنصف الداخلي والخارجي. ج ب على ج د اللي هي 4 على 3 بتساوي ه ب على ه د. يبقى ه ب إلى ه د هتساوي برضو كام؟ 4 إلى 3. ودي الإجابة الصحيحة بتاعتك. السؤال ده حلو وفكرته كويسة، إن هو بيدي لك علاقة ما بين منصف داخلي وخارجي، ومن غير ما يقول لك إن ده منصف خارجي عطالك إن الخارجي عمودي أو الضلع أ فيه عمود على المنصف الداخلي، وبالتالي هنا يعتبر منصف داخلي وخارجي، وهطلع منه العلاقة بين الأجزاء المتناسبة. السؤال اللي بعده ده ل س تساوي س زائد 2 حيث س خلي بالك ما قالكش ح، أعطالك فترة، وبالتالي هنا هتحدد الفترة الموجبة والسالبة بناء على فترة س اللي أعطاها لك في السؤال. ده ل س تكون موجبة عندما س تنتمي، فأنا هاخد قيمة الدالة دي أحولها لمعادلة وأساويها بصفر، يعني س زائد 2 هتساوي صفر، يبقى س هتساوي سالب 2. هنعمل خط هنحط هنا كده سالب 2 بس لها بداية ولها نهاية. بداية الفترة سالب 4 ودي مفتوحة، ادي سالب 4 ونهايتها 3 وبرضو ال3 دي مفتوحة خلي بالك، ماشي كده؟ طيب هنا بصفر، هنا مثل معامل س، هنا عكس معامل س. معامل س في الدالة الأصلية موجب، يعني هنا موجب هنا سالب، هو عايز دي سالب هنا موجب هنا سالب. بيقول لك تكون موجبة من فين لفين؟ في الفترة دي اللي هي من سالب 2 ل 3، يبقى موجبة من سالب 2 مفتوحة ل 3. هنا بقى مفتوحة ولا مغلقة؟ هتفضل زي ما هي مفتوحة. لو مغلقة هعملها مغلقة، مفتوحة تبقى مفتوحة. لكن السالب 2 اللي هي عند الصفر هي دي بقى اللي هتحدد مفتوحة لو قال لي موجبة فقط. لو قال لي غير سالبة كنت هاخد الصفر مع الموجب، كنت هتبقى دي مغلقة ودي والثلاثة مفتوحة. بخلي بالك حتة موجبة غير موجبة، سالبة غير سالبة. والفترة اللي مديها لك، الفترة اللي مديها لك دي حدود الفترة بتاعتك، مفتوحة الثلاثة هتسيبها، أو سالب 3 الثلاثة مفتوحة تبقى مفتوحة، سالب 4 مفتوحة حسب ما هو بيدي لك في السؤال. المسألة اللي بعديها بيقول لي في الشكل المقابل اوجد قيمة س. ده تمرين مشهور تطبيقات التشابه. الوترين أ ب ود د متقاطعين في ه، يبقى بداية الحركة بتاعتي أو الضرب كله هيبدأ من ه. يعني ه أ هتتضرب في ه ب هتساوي ه ج هتتضرب في ه د. خلي بالك ه أ ه ب ضرب وليست قسمة، عشان في ناس بتغلط وتكسب. هضرب ه أ في ه ب هتساوي ه د في ه ج. تعالى كده نعوض.
ه ألف ب3 في ه ج ب8 هتساوي ه ج س زائد 1 في س ناقص 1. 3 في 8 ب16 24 هتساوي س زائد 1 في س ناقص 1 يدي لك س تربيع ناقص 1 وادي الواحد هناك يعني 25 بس تربيع. الجذر س قيمة س هتساوي 5 ودي الإجابة الصحيحة. السؤال اللي بعد كده بيقول لي جميع النقط تكون متشابهة. هي مين اللي تكون دايما متشابهة؟ المضلعات المنتظمة. ايه هي المضلعات المنتظمة؟ الشكل الرباعي المربع، الخماسي المنتظم. تعال نشوف كده الاختيارات. المثلثات، مثلثات ما يليش مثلثات متساوية الأضلاع، فإذا ما اقدرش أعتبرها متشابهة. المستطيلات ليست مضلع منتظم لأن الأضلاع الأربعة مش قد بعض، ده كل ضلعين متقابلين مساويين، ولا متوازي الأضلاع. مين المتشابهة؟ هي المربعات لأن دوت يعتبر أضلاعه متساوية وزوايا متساوية، فيعتبر المربع هو مضلع منتظم. إذا جميع المربعات تكون إيه؟ متشابهة. السؤال اللي بعده، في الشكل المقابل يتأرجح بندول بزاوية قياسها 60، فإذا كان طول الخيط البندول بيساوي 12 سم اوجد طول المسار الدائري الذي يقطع البندول. دي مسألة حساب مثلثات تحت الايه؟ المثلث اللي هي لام وسيتا ونق، بس دخلها في صورة بندول. طول الخيط هو يعتبر نق، يعني نق هنا ب 12. الزاوية اللي عطاها لك دي هي سيتا. المسار طوله ده اللي هو لام. ايه العلاقة اللي تربط دول ببعض؟ اللي هو لام سيتا د نق. احنا قلنا سيتا د لازم نحقق فيها شرطين. الشرط الاول تكون قياس دائري، هو مديهالي بال60 فلازم احولها لدائري. تاني شرط تكون زاويه مركزيه، هي دي زاويه مركزيه لان ده يعتبر جزء من القطاع الدائري. يبقى سيتا هنا هتساوي 60 هنحولها الى قياس دائري، فبنقسم 60 على 180 في باي هتديني باي على 3 وديت بالدائري. هو عايز لام، يبقى لام بتساوي سيتا د في نق، سيتا د باي على 3 نق اللي هي 12 هتديني 4 باي، وكده أنا جبت طول المسار اللي قطعه البندول بيساوي 4 باي. هي مسألة سهلة بس عشان أنت ممكن يديلك الرسمة وممكن ما يديكش الرسمة. لو عطالك الرسمة كويس كده سهل حل، ما عطانيش الرسمة لازم أرسم رسمة البندول. وكلمة يتأرجح بزاوية اللي هي إيه؟ السيتا اللي عطاها لك بالقياس ال60 اللي انت هتحولها لقياس ايه؟ دائري. السؤال اللي بعد كده، في الشكل المقابل اوجد طول د ج. المسألة دي برضو فكرتها حلوة لان مديلك مثلث قائم ودايرة، ففيها فكرة كويسة. اولا ألف ب وألف ج قطعوا الدايرة في د وه، فحسب التمرين المشهور في تطبيقات التشابه ألف ه هضرب ألف ه في ألف ب هتساوي ألف د في ألف ج. هو طالب منك د ج. طب ألف ه عندك ب5 في ألف ب ب12 هتساوي ألف د عندك لا ولا ألف ج، لا عندي لا ألف د ولا ألف ج. عشان أعرف حاجة من دول لازم أعرف طول ألف د بكام أو ألف ج على الأقل كلها بكام. طب ما ألف ج سهلة، المثلث ألف ب ج ده مثلث قائم، إذا هشتغل بفيثاغورس، يعني الضلع ده 9 والضلع ده كله 12 بفيثاغورس، يبقى ألف ج هتساوي جذر 9 تربيع 81 12 تربيع 144 الجذر هيطلع 15 سم. يبقى معنى كده ألف ج دي كلها 15 سم. كده بقت سهلة. هفرض ألف د دي بس، يبقى ألف د بس في ألف ج كلها ب15. هات لي كده ألف د، يبقى هنا 5 في 12 على 15 هتدي لك قيمة س اللي هي ألف د. على 5 فيها الواحد، على 5 فيها التلاتة، دي فيها الواحد، دي فيها الأربعة، تطلع ألف د ب4 سم، يبقى دي ب4 سم. هو عايز د ج. طب ما ألف ج كلها بكام؟ ب15، اطرح منها الأربعة يبقى د ج طولها هيساوي كام؟ 11 سم. وسؤال كده فكرته كويسة. السؤال اللي بعده مديني 2 زائد 3 ت في قوس زائد 1 ناقص س في قوس بتساوي س زائد ت ص. ده عدد مركب بيساوي س زائد ت ص. عددين بيساووا بعض، عددين مركبين بيساووا بعض، الحقيقي هيساوي الحقيقي والتخيلي بيساوي التخيلي. بس انا عندي حقيقي وتخيلي وحقيقي وتخيلي، فلازم اعمل
عملية جمع للعددين دول أختصرهم عشان أطلع الحقيقي بكام والتخيلي بكام. طبعا هنا مفيش سالب، فالإشارة الموجب دي مش هتعمل لنا مشكلة، يبقى 2 زائد 3 ت زائد 1 ناقص ت، الكلام ده هيساوي س زائد ص ت. نختصر الحقيقي مع بعضه، 2 1 يديني 3 ت تخيلي وسالب ت هتديني زائد 2 ت، الكلام ده هيساوي س زائد ت ص. كده كتبت العدد المركب في أبسط صورة. ساوي الحقيقي بالحقيقي، يبقى س هتساوي 3 والصاد هتساوي 2. هو عايز س زائد صاد، يعني 3 زائد 2 تديك 5، ودي الإجابة الصحيحة بتاعتك. لازم أختصر، خلي بالك لو دي سالب كنت هتضرب سالب في القوس وهتغير الإشارات. الموجب مش هتعمل حاجة، واجمع حقيقي مع حقيقي وتخيله مع تخيله، وهات لي قيمة السين وقيمة الصاد. السؤال اللي بعده دي على الزاوية المنتسبة، فكرتها برضو حلوة، لأن أنت خدت في الزاوية المنتسبة إمتى أساوي مجموع الزاويتين ب90؟ لو دي بتساوي دي، ده أنا عندي زائد. حاجة تانية، دي ظا ودي ظا، المفروض تبقى ظا وظا. ما هدخلك الزاوية المنتسبة في الحتة دي. يعني إيه؟ إحنا خدنا ال 180 وال 270. ال 180 بتغير إشارات، ال 270 بتغير إشارات وحروف، يعني الجا تبقى جاتا، القا قطا، وهكذا، وتحدد الربع وبناء عليه الإشارة بتاعته. تعال ناخد واحدة واحدة كده. ظا 180 زائد سيتا، ال 180 ده هتتشطب هتديني ظا 5 سيتا، ونجف هنكتب موجب ولا سالب. 180 زائد سيتا، تعالى كده نفتكر، ادي الرسمة بتاعتنا، سيتا 180 ناقص سيتا، 180 زائد سيتا. 180 زائد سيتا دي في الربع الثالث. طب مين موجب في الربع الثالث؟ الظا. احنا خدنا إشارات الدوال المثلثية، كل جا ظا جتا. إذا الظا في الربع الثالث موجب، يعني معنى كده هتشطب ال 180 وهتكتب ظا 5 سيتا بدون تغيير في الإشارة. تعالى للظا 270 زائد 4 اهي، أو اللي هي حسب ما كاتبها، هنشطب ال 270، بس احنا قلنا ال 270 وال 90 بتعمل تغير تاء، الظا هتبقى زتا، دي زائد، آسف، هتبقى زائد زتا، وهنشطب دي هتديني 4 سيتا، أو الأربعة وهي. بس هنحدد الإشارة بتاعتها موجب ولا سالب. تعالى كده نشوف الرسمة التانية دي، كانت 360 ناقص سيتا. الرسمة اللي بعدها كانت هنا 90 ناقص سيتا، 90 زائد سيتا، 270 ناقص سيتا، 270 زائد سيتا. هو بيقول لي 270 زائد سيتا يعني ربع رابع، والربع الرابع مين اللي موجب في الربع الرابع؟ الجتا، يعني الظا دي هتبقى بالسالب، يبقى نروح شاطبين دي كده ونخلي دي كده سالب. يعني معنى كده كام ده بيساوي صفر، يعني ظا 5 سيتا دي سالب هتطلع بره، هتديني زتا 4 سيتا، وكده وصلنا للصورة بتاعت ظا بتساوي زتا. يبقى الفكرة كلها إن أنا بشوف ال 180 زائد 5 هي، أو ال 5 سيتا دي فين ربع، وبحدد الإشارة بتاعتها وتطلع معايا. 270 زائد 4 اهي، دي بتعمل تغير تاء، يبقى تديني زتا، وعشان دي في الربع الرابع هتبقى الزتا فيها بالسالب، تروح تضرب في الموجب هنا تديني سالب. السالب دي طلعتها بره، يبقى ظا 5 سيتا بتساوي زتا 4 سيتا، ظا بتساوي زتا، يبقى الزاويتين دول 5 سيتا زائد 4 سيتا مجموعهم 90، يعني 9 سيتا هتساوي 90، يبقى السيتا بتاعتك ب10. هو طالب منك قيمة سيتا، وفي الربع الأول يبقى الهي أو السيتا هنا قيمتها ب10، وده سؤال كده كويس، فكرته حلوة. السؤال اللي بعده، إذا كان لام أحد جذري المعادلة س تربيع زائد 4 س زائد 7 بتساوي 0، اوجد قيمة المقدار لام زائد 2 الكل تربيع. احنا عارفين ان لام جذر المعادلة يعني تحقق المعادلة، يعني هتشيل كل س هنا هتحط مكانها لام، يعني كده لام تربيع زائد 4 لام زائد 7 بتساوي 0، ودي بعد ما عوضنا بقيمة اللام. هو طالب منك لام زائد 2 الكل تربيع. تعالى كده ناخد لام زائد 2 الكل تربيع، ده المقدار المطلوب منك. طب ما تفك القوس ده، مربع الأول مربع الثاني، الأول في الثاني بالإشارة بتاعت الأوسط تدي لك 4 لام. يعني هو عايز قيمة المقدار لام تربيع زائد 4 لام زائد 4. طب ما لام تربيع زائد 4 لام نجيبها من القيمة دي، يعني لام تربيع زائد 4 لام، طلع السبعة دي بره هتساوي سالب 7، يعني معنى كده قيمة اللام تربيع
زائد 4 لام قيمتها بكام؟ بسالب 7. يبقى نشيل دي نحط مكانها سالب 7 زائد 4 تديني سالب 3، وكده جبت له قيمة لام زائد 2 الكل تربيع هتديني سالب 3. هقول تاني كده بسرعة. هنعوض مكان السين بلام لأن هي جذر للمعادلة، يعني تحقق المعادلة. يبقى لام تربيع زائد 4 لام زائد 7 بيساوي 0. تعال نطلع كده السبعة بره، يعني قيمة المقدار لام تربيع زائد 4 لام بكام؟ بسالب 7. وقف وهات لي المقدار اللي هو طالبه. لام زائد 2 الكل تربيع، فك القوس، مربع الأول مربع الثاني، الأول في الثاني في 2. يبقى لام تربيع زائد 4 لام زائد 4 هتساوي لام تربيع زائد 4 لام، احنا جبناه هنا بسالب 7، هنعوض عن دي بسالب 7 زائد 4 تديني سالب 3، وكده أنا جبت قيمة المقدار المطلوب. السؤال اللي بعده، السؤال ده حلو وفكرته كويسة. هقول لك على طريقتين للحل، حاجة كده بخليها كده كمعلومة تثبتها معاك، هنستخدمها كتير بعد كده. ألف ب جتا ب زائد ألف ج جتا ج بتساوي. أولا المثلث ألف ب ده قائم الزاوية، فجتا ب عبارة عن إيه؟ المجاور 6 على الوتر اللي هو ألف ب، تمام؟ طب وجتا ج؟ جتا ج برضه هتساوي، ده مثلث قائم ألف د ج. جتا بتساوي المجاور 8 على الوتر اللي هو ألف ج. خد دول وعوض بيهم في العلاقة اللي هو طالبها منك. هو بيقول لك ألف ب في جتا ب، جتا ب اللي هي 6 على ألف ب زائد ألف ج مش عندي في جتا، دي جتا ج آسف، جتا ج بتساوي 8 على ألف ج هتساوي. طب ألف ب هتروح مع ألف ب بقى 6، ألف ج هتروح مع ألف ج 8 تديني كام؟ 14. هقول تاني بسرعة كده. ألف ب د ده مثلث قائم، جتا ب 6 على ألف ب، جتا ج 8 على ألف ج، خدت جتا ب عوضت بها هنا، خدت جتا ج عوضت بها هنا، ألف ب في 6 على ألف ب زائد ألف ج في 8 على ألف ج، ألف ب مع ألف ب تختصر يتبقى 6، ألف ج مع ألف ج يتبقى 8، اجمع 6 زائد 8 تدي لك 14. الحل الثاني اللي أنا هقول لك عليه، خليك فاكر كده أي مثلث قائم لو ضربت الوتر في جتا الزاوية يديك المجاور، يعني لما أضرب ألف ب في جتا ب يديني ب د، لو ضربت الوتر في جا الزاوية يديني المقابل. هقول تاني، أنت خدت إن جا سيتا أيا كان بتساوي المقابل على الوتر، تمام؟ لو ضربت الوتر في جا يديك المقابل، جتا سيتا بتساوي المجاور على الوتر، فلو ضربت الوتر في جتا سيتا يديك المجاور. هي الفكرة كده، ألف ب ده الوتر في جتا يديك المجاور، يعني ألف ب جتا ب يدي لك 6، يعني كان ممكن أشيل دي كده واكتب مكانها 6 زائد الوتر ألف ج في جتا ج يديني المجاور اللي هو 8، ف6 زائد 8 تساوي 14. وده حل سريع بس تكون فاكر وعارف لما أضرب الوتر في جا يديك المقابل، أضرب الوتر في جتا يديني المجاور. السؤال اللي بعده، مجموعة حل المعادلة س تربيع زائد 1 في ح. خلي بالك في ح، في كاف هتدي حل غير الح. في ح س تربيع، طلع الواحد ده بره، طبعا ما عنديش جذر سالب 1 ففي ح يديني فاضي لأن مجموعة الحل في ح. لكن لو قال لك في كاف، لو في كاف ده السالب 1 ده هتجيب جذر اللي هو ت وسالب ت، فهتبقى مجموعة الحل كانت ت وسالب ت. لكن خلي بالك هو طالب منك فين؟ في كاف ولا في ح؟ ولذا كان ضلع النهائي لزاوية موجبة قياسها سيتا، في الوضع القياسي يقطع دائرة الوحدة في النقطة سالب 3 على 5 و4 على 5، فإن جا 90 ناقص سيتا. أولا دخل دائرة الوحدة مع الزوايا المنتسبة. طالما دائرة الوحدة يقطع النقطة دي، فدي تمثل س ودي تمثل ص، وقلنا إن السين هي عبارة عن جتا سيتا، يعني هتساوي سالب 3 على 5، ص اللي هي هتساوي جا سيتا اللي هي 4 على 5. كده جبنا السين وجبنا الصاد اللي هي جا وجتا، والظا اللي هي صاد على س اللي هي جا سيتا على جتا سيتا، بس احنا مش عايزينها. هو طالب منك ايه؟ طالب منك جا 90 ناقص سيتا. طب ما جا 90 ناقص سيتا بتعمل تغير تاء، هتديني ايه؟ نشطب ال90 هتديني جتا سيتا، وجتا سيتا هنا بالموجب لان 90 ناقص سيتا ربع اول،
طب وجاتا سيتا بكام؟ سالب 3 على 5، يعني معنى كده إن جاتا 90 ناقص سيتا هتساوي جاتا سيتا اللي هي سالب 3 على 5، ودي الإجابة بتاعتك. السؤال اللي بعد كده، د سيتا بتساوي ج ب سيتا دالة دورية دورتها 2 باي على 3، عايز قيمة الب. افتكر لما كنا بنجيب الدورة بتاعت الدالة كنا بنقسم 360 على الب. طب أنا أعطيتك الب مجهول وأعطيتك الدالة دورتها بكام، يبقى تقسم 360 على الدورة تدي لك الب. ما هي الب كانت بتساوي 360 على ال 2 باي، فأنت بتقسم تطلع لك الدورة بتاعتها، فالب هتساوي 360 2 باي على 3 دي اللي هي 120، يبقى ب هتساوي 3. لأن لو الب هنا ب 3 هتقسم 360 على 3 تديك ال 120، فلو عطالك الب وعايز الدورة هتقسم 360 على معامل س. عطالك الدورة كل كام زاوية أو كل مثلا كام 120 150، تروح تقسم ال 360 على الزاوية يطلع لك قيمة الب، يبقى الب بتاعتك هنا هتساوي كام؟ 3. السؤال اللي بعد كده 1 زائد ت الكل أس 10. احنا خدنا دي ملحوظة في الأعداد المركبة، قلنا 1 زائد ت الكل أس 10 هي عبارة عن 1 زائد ت أس 2 الكل أس 5. 1 زائد ت أس 2 اللي هي 2 ت الكل أس 5، هنجيب 2 أس 5 وت أس 5. 2 أس 5 32، ت أس 5 هنطرح منها 4 عشان نكتبها في أبسط صورة هتديك ت، يبقى كده الناتج بتاعك 32 ت. في ملحوظة أو قلناها، لو أنا عندي 1 زائد ت أس 10 هي عبارة عن 2 ت، واقسم ال 10 على 2 تديك 5، يبقى 2 أس 5 في ت أس 5 اللي هي 32 ت، وهي نفس النتيجة. السؤال اللي بعده، المعادلة التي جذريها 2 زائد 3 ت و2 ناقص 3 ت هي. عايزك تكون معادلة، بس هنا الجذور أعداد مركبة، وممكن كان يجيب لك السؤال بشكل مختلف، يقول لك إذا كان أحد جذري المعادلة 2 زائد 3 ت ومعاملاتها أعداد حقيقية اوجد المعادلة. فلو أعطالك جذر 2 زائد 3 ت يبقى الجذر الآخر هو إيه؟ مرافق الجذر الأولاني. 2 زائد 3 ت هتبقى مرافقها 2 ناقص 3 ت. طب هنا أعطاني الجذرين مباشرة، تمام. عشان أكون معادلة، تكوين المعادلة هي س تربيع ناقص مجموع الجذرين في س زائد حاصل ضربهم بتساوي 0. يعني أنا مطلوب مني أجيب مجموع الجذرين وحاصل ضرب الجذرين. هات المجموع هتساوي 2 زائد 3 ت زائد 2 ناقص 3 ت. 3 ت وسالب 3 ت هيروحوا مع بعض، 2 و2 4، يبقى أنا كده جبت مجموع الجذرين. عايز الضرب، ضربهم هتساوي 2 زائد 3 ت مضروبة في 2 ناقص 3 ت، ودول عددان مترافقان. قلنا حصل ضرب المترافقان في الأعداد المركبة، أضرب الحقيقي في الحقيقي زائد التخلف في التخلف من غير ت، يعني 2 في 2 هتديني 4 زائد 3 في 3 9 هتديني 13. كده أنا جبت المجموع وحاصل الضرب. نعوض س تربيع ناقص المجموع 4 س زائد حاصل الضرب 13 يساوي 0. شوف دي فين هتلاقيها، الاختيار ب هي الإجابة الصحيحة. خلي بالك تكون معادلة درس مهم، بربطوا بعد سواء بالأعداد المركبة عشان أعرف أضرب عددين مترافقين أو أجمع عددين مترافقين. السؤال اللي بعده واللي في الشكل المقابل، ده الألف وده الب ممسان للدايرة. طبعا الممسان المرسومان من نقطة خارج دايرة خدناها في إعدادي بمتساويان، وعشان كده هعطالك د ألف ب8 ود ب برضه ب8 سم. أعطاني ألف ب بيساوي ألف ج وأعطاني ب ج ب2 سم. طالب منه طول ألف ج، عايز يعرف ألف ج أو ألف ب، مع ألف ج بيساوي ألف ب. طيب هل في تشابه هنا أو هل في تمرين مشهور؟ هنشتغل إزاي؟ هفكرك بنتيجة كده كنا خدناها أو ملحوظة فين في التشابه. لو المثلثين متساوية الساقين امتى يتشابهوا؟ لو زاوية رأس بتساوي زاوية رأس أو زاوية قاعدة بتساوي زاوية قاعدة، إحدى زاويتي القاعدة. طب المثلث د ألف ب وألف ب ج دول متساوية الساقين، زاوية الرأس د هي زاوية الرأس ألف، هل د بتساوي ألف؟ مفيش علاقة بينهم. طب زاوية القاعدة في المثلث ده ألف
وزاوية القاعدة دي ج، هل ألف اللي هي د ألف ب هل دي بتساوي زاوية ج؟ بتساويها. ليه؟ ألف د مماس وزاوية د ألف ب دي زاوية مماسية تساوي الزاوية المحيطية المشتركة معها في القوس ألف ب. إذا زاوية مماسية وزاوية محيطية بيساوي بعض، يعني زاوية قاعدة بتساوي إحدى زاوية القاعدة في المثلث الآخر، يبقى المثلثان متشابهان. يعني المثلث د ألف ب يشابه ألف ب ج. وطالما المثلثان متشابهان يبقى معنى كده في تناسب في الأضلاع، يعني د الألف على ألف ب هتساوي ألف ب على ب ج هتساوي د ألف ب على ألف ج. تعال نعوض بالأطوال اللي عندنا. د الألف عندك ب8 على ألف ب مش عندي، صح كده؟ ممكن أفرض الضلع ده س والضلع ده س لأنهم بيساووا بعض على ألف ب اللي هو س هتساوي ألف ب مع ألف ب بس على ب ج ب2. من هنا أقدر أجيب قيمة السين، س في س يبقى س تربيع 2 في 8 ب16 هات جذرها يبقى السين عندك إذا السين هتساوي 4 سم. يبقى عايز طول ألف ب يبقى ألف ب هو ألف ج هيساوي 4 سم. ودي مسألة فكرتها حلوة على أساس ممسان، ويعتبر هنا دخل المثلث المتساوي الساقين مع المثلث متساوي الساقين شرط التشابه إحدى زاويتي القاعدة متساويتان. طبعا الزاوية دي ممسية ودي محيطية بيساووا بعض لأنهم لهما نفس القوس اللي هو ألف ب. السؤال اللي بعده برضه بيفكرك بحاجات كده خدتها من إعدادي تراكمي. مديني المثلث ألف ب ج، ضلع ألف ب ب3 ألف ج ب6، عايز ب ه إلى ه ج. طيب هو ألف ه ده ينفع نقول عليه منصف للزاوية ألف؟ طبعا منصف. هو مدي لك القوس ب د بيساوي القوس ج د، وطالما القوسين دول متساويان يبقى الزاوية المحيطية المرسومة على نفس الأقواس متساوية. يعني معنى كده إن زاوية ب ألف د هي زاوية ج ألف د، يبقى الزاويتين دول بيساووا بعض. طالما دي محيطية تحصل قوس ب د، وزاوية ألف الثانية اللي هي د ألف ج محيطية تحصل قوس د ج، وقال لي القوسين دول متساويان يبقى زاوية ألف هي زاوية ألف اللي هنا. إذا معنى كده ألف ه بيعمل إيه؟ بينصف الزاوية. وطالما ألف ه بينصف الزاوية يبقى نشتغل بنظرية المنصف. ألف ب على ألف ج هتساوي نهاية المنصف مع ده كده المنصف ألف ب على ألف ج ه ب على ه ج. ألف ب دي بكام؟ ب3 على ألف ج ب6 هتساوي ه ب على ه ج على 3 1 على 3 2. إذا ه ب على ه ج بتساوي 1:2، يبقى نسبة دي 1:2. هو طالب منك ب ه على ب ج كلها. طب ما ب ه نسبتها 1 وب ج نسبتها كلها كام؟ 3. إذا النسبة دي 1/3. خلي بالك في ناس بتغلط في الأسئلة دي تطلع 1/2 يقول لك يا 1/2. خلي بالك هو طالب منك إيه؟ ب ه على ب ج، ب ه ب1 ب ج كلها ب3، يبقى النسبة بتاعتك 1:3. فكرة السؤال هنا إن عندك الزاوية المحيطية التي تحصر أقواس متساوية هتكون متساوية فين؟ في القياس. السؤال اللي بعده بيقول إذا كان جذري المعادلة مركبين وغير حقيقيين. مركبين وغير حقيقيين يعني المميز أقل من الصفر. أمال إمتى يكون المميز أقل أو يساوي صفر؟ لو قال لك جذران مركبان مترافقان، هنا لا قال مركبان بس ما قالش مترافقان وقال غير حقيقيان. إذا المميز أقل من الصفر. المميز اللي هو ب تربيع ناقص 4 ألف ج أقل من الصفر. دي ألف ب أدي ج، الألف عندك بكاف، الب بسالب 8، الجيم اللي هي ب16. ناخد دول كده ونعوض. ب تربيع يعني 64 ناقص 4 ألف بكاف في 16 أقل من الصفر. 64 دي كده هتنزل، 4 في 16 64 كاف أقل من الصفر. تعويض مباشر وحل المتباينة بتاعتي. ودي ال 64 دي هناك، سالب 64 كاف أقل من سالب 64. اوعى تنسى لما تقسم على سالب بتغير اتجاه التباين، هتقسم على سالب 64 تبقى كاف أكبر من 1،
يبقى الفترة بتاعتك كاف أكبر من 1 وديت الحل الصحيح. السؤال اللي بعده بيقول إذا كان جذر المعادلة حقيقيين متساويين يعني كده المميز هيساوي صفر. المميز ب تربيع ناقص 4 أ ج هتساوي صفر. ب اللي هي بسالب 12 ربعها هتدي لك 144. 4 أ ب4 في ج اللي هو طالبها بتساوي صفر. 144 4 في 4 ب 16 ج بتساوي صفر. طلع دي بره كده يبقى سالب 16 ج هتساوي سالب 144. اقسم هتطلع ج عندك هنا بكام؟ 9. جبنا قيمة الجيم هتساوي 9. السؤال اللي بعده المعادلة التربيعية التي كل من جذريها يزيد بمقدار 2 عن جذري المعادلة دي. يعني المعادلة دي لو جبت جذورها هضيف على كل جذر 2. طب أنا أقدر أجيب جذري المعادلة دي؟ يعني ينفع أحلل وأجيب الجذرين؟ أو ممكن دي تتحلل. هتكتب س تربيع كده ناقص 3 س زائد 2 هتساوي صفر. هنحلل دي هتبقى س وس موجب يبقى سالب وسالب 2 في 1 حصل ضربهم 2 مجموعهم 3 يبقى كده الجذرين س بتساوي 1 وس تساوي 2. دول جذري المعادلة اللي عطاها لي. الجذرين بتوع المعادلة يزيد بمقدار 2 عن كل واحد فيهم. يعني الجذرين اللي انت عايزهم اللام بتاعتك 1 زائد 2 هتديني 3. الجذر الثاني م 2 زائد 2 هتديني 4. يبقى دول الجذرين بتوع المعادلة. طب كون المعادلة. ما هتكون المعادلة س تربيع ناقص مجموع الجذرين مضروبة في س زائد حاصل ضربهم بتساوي صفر. يعني س تربيع ناقص اجمع 3 زائد 4 7 س اضرب 3 في 4 12 بتساوي صفر. ودي المعادلة بتاعتك س تربيع ناقص 7 س زائد 12 بصفر. هتلاقيها الاختيار رقم ج ودي الإجابة الصحيحة بتاعتك. السؤال اللي بعد كده بيقول إذا كان مجموع قياسات زاوية أي مضلع أعطى قانون. القانون ده أنت خدته في إعدادي. 180 في ن ناقص 2 يدي لك مجموع زاوية المضلع. عدد أضلاعه ن. فإن قياس زاوية السداسي المنتظم. طالما ده سداسي منتظم يعني مجموع الزوايا أقسمه على عدد الأضلاع لأن عدد الأضلاع بيساوي عدد الزوايا يديني قياس الزاوية الواحدة. فأنا عندي مجموع زوايا السداسي هتعوض في القانون ب6 يعني مجموع الزوايا تساوي 180 في 6 ناقص 2 هتدي لك 720 درجة. يبقى مجموع زوايا السداسي 120. هو عايز قياس زاوية السداسي الواحدة وبما ان ده منتظم يبقى الزاوية الواحدة زاوية السداسي المنتظم هتساوي 720 على ال6 هتطلع 120 درجة. يبقى قياس زاوية السداسي المنتظم 120. هو عايزها بالدائري. هنحول 120 نقسم على 180 في باي اللي هو قانون التحويل من ستيني لدائري هتدي لك 2 باي على 3 ودي الإجابة الصحيحة بتاعتك. أسئلة سهلة بس أنت خليك فاكر القوانين اللي أنت بتحل بيها. ازاي أحول من ستيني لدائري أو العكس من دائري لستيني عشان أعرف أجيب الزاوية بتاعتي. طبعا لو عندك أي زاوية بالدائري بدلالة الباي هنشيل الباي نكتب مكانها 180. وإذا كان 2 جتا سيتا بتساوي سالب جذر 3 حيث سيتا محصورة ما بين الباي وال3 باي على 2. باي دي يعني 180 3 باي على 2 اللي هي 270 يعني سيتا دي في الربع السادس. نكتب كده 2 جتا سيتا هتساوي سالب جذر 3 يعني جتا سيتا هتساوي سالب جذر 3 على 2 ونبدأ نجيبها بالآلة. بس طبعا في الآلة قلنا مش هنكتب السالب خالص لأن السالب هتوديك في حتة تاني. يعني ممكن تطلع لك إجابة خطأ لأن الآلة بتطلع ربع واحد وأنت الدالة جتا سالبة في ربعين. فهنكتب شيفت كوزين 2 جذر 3 على 2 من غير السالب هتطلع كده سيتا وتعمل دي بالآلة كده شيفت كوزين جذر 3 على 2 هتطلع رقم 30. خد ال 30 كده واستعمل. هي الجتا دي سالبة مش إشارتها سالبة. سالبة فين وفين؟ سالبة في الربع الثاني والربع الثالث. الربع الثاني
الرسمة اللي احنا واخدينها ادي سيتا 180 ناقص سيتا 180 زائد سيتا 360 ناقص سيتا، دي اللي بشتغل بيها في حل المعادلات. الربع الثاني يعني الربع الثاني يعني 180 ناقص سيتا، الربع الثالث يعني 180 زائد سيتا. اللي انت طلعتها 30 يبقى دي هتبقى 180 ناقص 30 يعني هتديني 150. هنا 180 زائد 30 هتديني 210. طبعا هو محدد لك الربع الثالث فدي هتبقى مرفوضة، يبقى الإجابة بتاعتك 210. طب فين في دول 210؟ تلاقيها 7 باي على 6، لما تحط هنا باي 180 على 6 تطلع ال 210، ودي الإجابة الصحيحة بتاعتك. هقول تاني وركز وخلي بالك لما تتعامل مع الآلة ما بكتبش جذر 3 على 2 بالسالب، هكتب بالموجب واطلع رقم، بعد كده احدد جتا سالبه فين؟ في الربع الثاني والربع الثالث. اطلع الربع الثاني 150، الربع الثالث 210. شوف هو محدد انه ربع، ما حددش هاخد الاجابتين. السؤال اللي بعده يوضح منحنى الداله. هنا اعتقد داله مرسومه بتاعت داله الجيب ص بتساوي ج س. طبعا هي ج س فقط، فيبقى المدى بتاعك من فين لفين؟ من 1 سالب 1 ل1. يعني معنى كده دي تديني 1 ودي سالب 1. طبعا هو عايز منك قيمة مين؟ قيمة الألف اللي هي السين ولا الصاد؟ الصاد، ما الصاد اللي هي 1، وهنا قيمة الباء اللي هي سالب 1. يعني معنى كده عايز 1 قيمة مطلقة زائد سالب 1 قيمة مطلقة، هتديني 1 زائد 1 تديني 2. طب مش واخد بالك من الرسمة وناسي حتة المدى والكلام ده كله، عوض عن باي على الاتنين هنا، يعني صاد. ده حل تاني بطريقة أخرى، ده 90 هتدي لك الألف، يبقى الألف هنا يعني تشيل الصاد تحط ألف، ألف بجا 90، جا 90 بواحد. الب اللي هي بجتا بجا 3 باي على 2 اللي هي 270 هتطلع بسالب 1. جبت الألف وجبت الب، هات لي قيمة مطلقة زائد قيمة مطلقة تديني 2، يبقى الإجابة الصحيحة بتاعتك 2. السؤال اللي بعده يقول لك كل من الأشكال الآتية تمثل منحنى دالة تربيعية أ س تربيع زائد ب س زائد ج. الأسئلة دي بتبقى حلوة، بتميز الطالب اللي فاهم من اللي حافظ. هو هنا بيقول لك ايه الأشكال الآتية يكون المميز، ما ده المميز بيساوي صفر. امتى المميز يساوي صفر؟ لما يكون جذران حقيقيان متساويان. طب بينين بيبقى تمثيلها ايه؟ المنحنى يمس محور السينات. ده المميز سالب لأن لا يقطع محور السينات. ده المميز موجب لأن قطعه في نقطتين. هنا برضه موجب قطعه في نقطتين بصرف النظر وش المنحنى لفوق أو لتحت. هنا المنحنى مس محور السينات، يبقى لهم جذران حقيقيان متساويان، ودي الإجابة الصحيحة بتاعتك. السؤال اللي بعد كده بيقول لي قياس الزاوية المركزية التي تقابل قوس طوله، يبقى دي لام طوله باي في دائرة طول قطرها، خلي بالك طول قطرها، يبقى النق بتاعتك بتساوي نص 8/4. عايز قياس الزاوية. طب ما أنا عندي المثلث اللي بنشتغل بيه لام سيتا د نق. أنا عايز قياس الزاوية ولا عايز طول القوس ولا عايز منك نصف القطر؟ لو عايز مني قياس الزاوية يعني سيتا د هتساوي لام على نق. لام بباي نق ب4، يبقى باي على ال4، ودي قياس الزاوية. خلي بالك دي الزاوية المركزية اللي انت بتطلعها، دي الزاوية المركزية. كان في سؤال عدى قبل كده لو قال لك عايز الزاوية المحيطية هتقسم الزاوية دي على كام؟ على 2 لو طلب المحيطية. تمام. السؤال اللي بعده بيقول لي 4 س زائد 2 ص ت بتساوي 8 زائد 4 س ت، اوجد قيمة س وص. السؤال اللي عدى علينا كتير بس بأشكال مختلفة. كل الفكرة اللي احنا بنحل بيها عدد مركب بيساوي عدد مركب، الحقيقي هيساوي الحقيقي والتخيلي هيساوي التخيلي. يعني معنى كده 4 س هتساوي 8، إذا السين هتساوي 2، كده أنا عينت قيمة السين. طب والتخيلي 2 ص هتساوي 4 س. طب ما أنا السين جبتها، يعني 2 ص هتساوي السين قيمتها ب2، يعني 4 في 2 ب8، اكس مع الاتنين يعني الصاد عندك ب4. جبت قيمة السين وجبت قيمة الصاد، هو عايز س زائد صاد 2 زائد 4 تديني 6، والإجابة الصحيحة بتاعتك. أظن سؤال سهل ما فيهوش أي فكرة، على مهلك تساوي الحقيقي بالحقيقي. لو في ت متكرر كذا مرة أو س جمع الحقيقي مع الحقيقي والتخيلي مع التخيلي وساوي الطرفين ببعض، حقيقي هيساوي حقيقي وتخيلي هيساوي تخيلي.
آخر سؤال في الاخطر، وبكده أعتقد إحنا خدنا كم كتير من الاخطر بأفكار. السؤال الأخير بيقول إذا كان أحد جذري المعادلة ضعف الجذر الآخر. فأنت لو فرضت أحد الجذرين لام، التاني ضعفه يعني 2 لام. طب إيه العلاقة اللي تربط الجذرين بالمعاملات؟ هما علاقتين من مجموع والضرب. مجموع الجذرين يعني لام زائد 2 لام هيساوي سالب ب على ألف. خلي بالك الب هنا بالسالب، هتغير إشارتها يبقى 3 على الواحد، يعني لام و2 لام، 3 لام بتساوي 3، إذا اللام هتساوي 1. بس هو مش طالب منك قيمة اللام، هو طالب منك قيمة الجيم. طب ما هي الجيم عبارة عن إيه؟ الجيم هو حاصل ضرب الجذرين، يعني هضرب لام في 2 لام اللي هم الجذرين بتساوي ج، واللام أنت جبتها بواحد، يعني 1 في 2 في 1 ب2 هتساوي ج، يبقى الجيم قيمتها ب2، وده الإجابة اللي طالبها منا. أعتقد إحنا كده خدنا 3 محاضرات فوق 150 أو 160 سؤال اخطر بأفكار مختلفة متنوعة، فيها السهل وفيها الصعب وفيها الأفكار المستويات العليا. أعتقد كده يعني على قد ما قدرنا أوفينا وخدنا أفكار كويسة بالنسبة لمسائل الاخطر. المحاضرة الجاية إن شاء الله كده هناخد أسئلة مقالية اللي هي بتيجي زي امتحان آخر السنة. طبعا الأسئلة المقالية زي ما اتفقنا هما سؤال في الجبر قيمته بدرجتين، وسؤال هندسة وبيجي على الباب التاني اللي هو التناسب، السؤال ده ب3 درجات، بحيث سؤالين كده مع بعض يدوني 5 درجات. هناخد شوية مسائل في المقالي، أفكار متنوعة مختلفة زي أسئلة الامتحان هنحلها. وبكده المحاضرة الرابعة خلصنا تمارين شاملة وعامة على المنهج. وزي ما قلنا احنا اشتغلنا أسئلة مختلطة ببعضها، يعني ما خدناش الجبر لوحده غير محاضرة كده، قوانين بأمثلة بسيطة، حساب مثلثات قوانين بأمثلة بسيطة، هندسة أمثلة وقوانين بسيطة. لكن المحاضرات ال3 اللي فاتوا بما فيهم المحاضرة دي هي عبارة عن أسئلة متنوعة، لما جبر مع هندسة مع حساب مثلثات. المحاضرة الرابعة إن شاء الله اللي هي في التمارين اللي هي تعتبر ال7 في المحاضرة ككل، هنبدأ نحل أسئلة مقالي. آخر محاضرة هنحل امتحانين أو 3 زي ما ربنا يدبر كده، ويبقى كده شملنا كل المنهج بأفكاره بمساوئ. ربنا معاكم ويوفقكم بإذن الله، وأشوفكم على خير إن شاء الله في المحاضرة القادمة بإذن الله.